السلام عليكم، كيف نتوما؟ لاباس بخير؟ اش كتعبدوا مزيانين؟ اليوم وليداتي بغيت نشارك معكم واحد الاصلاح ديال الكوزينه. صلحتها وبغيت نشاركها معكم. دابا انا كنوري لكم واحد الكوزينه كيفاش رجعت، من بعد غنوري لكم كيفاش كانت وكيفاش رجعت. راه تماره تشوفوا كيفاش كانت، ما تقولوش هي هذه. ايوا كلشي على الاصلاح وعلى اليدين، ولا خطينا يدين ونقى كيعجب الحاجه، ما كتنقى كتعجب. ودابا ها هي كنوريوها لكم بعد ما تصلحت. ها نتوما الكوزينه ديالكم الحاجه هي هذه. هذا الفران وهذه اللورنيه. ها هي دابا هادو البلاكارات عندناهم ديال الالومنيوم، عندنا بلاكارات الفوق والتحت ديال الالومنيوم، كيجيو مزيون داكشي ديال الالومنيوم. كيهزو تبارك الله شحال كيرفدو ديال قشاعي. ها اللي عندك غير ما تدكن فيهم. كانوا عندي انا مفرقين شي هنا وشي هنا، ودابا الحمد لله جمعناهم في واحد البلاصه ويجيوني قريبين على يدي. ايوا دابا حنا كنوري لكم الكوزينه ديالنا. ها هي الكوزينه هي هذه، هي صغيره ماشي كبيره. الكوزينه انا عندي غير صغيره، ولكن الحمد لله عليها. واخا صغيره هكذاك سكسفنا عليها شويه وعدلناها. احنا واخا صغيره. هادو بلاكارات عاوتاني عملناهم في الحيط، بلاكارات لتحت بلاكارات الفوق. المول الالومنيوم عنده داكشي مزيون. ها دابا هادو القشيعات ديالنا، كويسات براد وطبيصلات. هادو عندو بيبان كيتسدو بوحدهم، غير فتحهم هما كيتسدو بوحدهم. مزيون داكشي رجع مزيون ولا. وهادو عندي الترموات والبرارد ديال اتاي. الترموات تما والبراد ديال اتاي، هادو ديال العمره جبتهم من العمره، لا الترموات ولا هاد البرارد. ايوا دابا الحاجه هكذا عاد كتبان، كانوا عندي غير مخبعين ما كيبانوش. وهادو الكوبات ديال الكيسان والجبابان، عرفتي زعما كيرفدوها غير ما تعمل فيهم. هاد الطبيقه هادي فيها الكيسان وهادي فيها الجبابان. وهذا عاوتاني باقي خاوي، هذا حت عالي باقي ما عملت فيه والو. باقي عندي خاوي جا فوق الثلاجه. هذا عندي فوق الثلاجه باقي ما عملت فيه والو. يلا عمرنا غير هادو، حنا باقي يلا عاد كنرصيو شويه بشويه. عاشي صحاباتي قالوا ورينا الكوزينه كيف رجعت، وريها لنا. كنقول رانا مشغوله رانا مشغوله رانا مشغوله باقي البناي. ايوا دابا يلا ساليناها قلت راني نشاركها معاكم نوريها للحباب. وهادو المجوره عندنا فيهم معلقات وماس وفرشيطات. وهادو عندي فيهم السرابط وفيهم السريبطات. وهاد المجار هذا عندي فيه داكشي ديال الحلوى، باش ما نمشي كنصايبهم حدايا مبقاش عاد نقلب على هادي فاين هادي. كل حاجه عملتها في بلاصتها، كل حاجه عملتها في بلاصتها. وهادو عندنا فيهم داك قشيعات عاود واحنا دابا كنشاركو معاكم هاد الكوزينه ديالنا. ها نتوما شوفوا كيفاش جات. ها هي هذه هي الكوزينه دمكم الحاجه، قبلوا عليها. هذه الكوزينه هي هذه. هذا نزيدو نشاركو معكم واحد الدويره. ها هي حتى هي نقيناها وفرشناها وصبغناها. ها حنايا شاركنا معكم حتى الدار ديالنا. هذه الدويره دمكم الحاجه، قبلوا عليها. اي والله يدخل هذا الشهر علينا وعليكم بالصحه والعافيه وباش ما كتمناوه
واللي عنده الله يزيدو، واللي ما عندوش الله يرزقه، والله يرزقنا ويرزقكم بالصحة والعافية، ودخلوا علينا وعليكم هذا الشهر المبارك بالصحيحة والهنا باش ما كتمناوه. يا ربي آمين. هاد الدويرة ديالكم الحاجة هي هذه. هذه هي الدويرة ديالنا، حنا كنوريوها لكم، شاركناها معاكم، وشجعونا بالابوني وعاونونا وعملونا بصمة. والله يجازيكم بالخير، حنا بكم مشجعين وبكم مونسين، وانتم هما اللي كتشجعونا. الله يجازيكم بالخير، الله يجازيكم، ودخل عليكم هذا الشهر المبارك سعيد بالصحة والهنا. يا الله، هذه هي الدويرة ديالكم الحاجة، قبلوا عليها. انا شاركت معكم هاد الدويرة. وديك الساعة نتوما تشوفوا الهديم اللي كان، الهديم وكل شي حدا هدمناها. هذا الهديم كانت حالتها حالة، ما تقولش هي هذه الدار. هذا نشاركوا معكم عاود الهديم كيفاش هو. والله الا واحد تمارد ووزنا واحد تكرفيصة، اللي بغى يصلح الدار ديالو ما خصوش يكون ساكن فيها، خصو يكون الدار خاوية. ها نتوما، ها شوفوا كيفاش كانت. ها نتوما، ها بصيرها الروينة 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 كانت. والله الا تكرفصنا بزاف. تصلح وانت في وسط الدار زعما صعيبة صعيبة، خصو يصلح ما يكونش في الدار. هذا هي كيفاش كانت كيفاش مشات، كانت زعما تنقات ولات منظر اخر احسن من اللي كانت اول مرة. ها انتم الروينة اللي كانت فيها. ها شوفوا شحال التمارة. كانت هكذا حالتها عاد صلحناها. اي والله يجعل الصحة والعافية ويقوينا ربي، هادشي اللي نطلبو. مرة تمارة تمارة، والله الا تمارة تمارة البني صعيب بزاف، خصو يكون ماشي في الدار، لكن في الدار كيتكرفص. ايوا حنا دوزنا شوية بشوية، يلاه نقينا شوية شاركناها معاكم. اش غادي ندير، لكن كتنقى الحاجة كتولي منظر اخر، كتولي مزيانة ماشي بحال اللي كانت. شوف كيفاش كانت حالتها ويا ما حالتها حالة. ايوا اش غادي، شوف الكوزينة كيفاش كانت. هذه هي الكوزينة، شو كيعمل تقولش هي هذيك دابا. كي كانت حالة حالة. ايوا حنايا هادشي من بعد